وين راسك؟ هذا راسي. هذا راسي. زودي بعد شوية. المغلقة. انا بفكرة منهم. وعلي الخيل دارت من يردها، اذا الايام تفعل من يردها. والوموي. والأممي. سريع. وين عينك؟ هاي. وللبوابة جا الطيب اجا الكاظ، هلا بملوحة اهل الناصرية. الله الله. نلتقي مع مجموعة من الشباب من خلال برنامج رقمك حظك. كل عام وانتم بخير شباب، شلون صحتكم؟ زين ان شاء الله. بالف خير. يقول لك رقمك حظك، منو بيكم شوية نقول حظه زوين؟ والله انا مرات حظي بالسلف زين، بس ما اسولف. ايش قد نهاية رقمك بالتليفون؟ تليفونك؟ اي. 23. 23 يعني فردي. سمعنا في شيء حتى اساعدكم. اي نحمسها. جفت دنياي والبس من يردها. اي من يردها، خلينا نسمع يا شباب. اي. وعلي الخيل دارت من يردها، اذا الايام تفعل من يردها، قبولش ما يجي من الله علي. الله الله. بعد سمعنا بعد بعد بعد. شوفك اليوم. امام طارش يهذر يدر دم. اي. علي ويعاين القلبي يدر دم. يا وادي ما انا مو شادم ولا ماكل التفاحة. ربع شمالهم وياي من ضوجا كلها مرتاحة. الله. اصيرا قلم واكتب جاي كلها تصير مساحة. كلون وقمت اجيب لهم يدر دم. يشربون ورحيهم مشلبات بيه. يا بس هو اكيد يستاهل، حتى وان جاوبنا غلط هم يستاهل هديه. بس السؤال يقول ابن امك وابن ابيك وليس باختك ولا باخيك، من انا؟ من اكون؟ يعني موجه للاخوان. انا. ها؟ انا نفسي. اول وانت. يصير انت؟ اي يصير. ها؟ اي طبعا يصير انت. اذا اخوان كل عام وانتم بخير، حبيت شوي نمازحكم. اكيد اكو هديه مقدمه من قبل مجموعة شركات الديار المتحدة. بما انه شنو اسمك؟ شنو تعرف علي؟ عزيزي؟ محمد. قرانا شعر تعب نفسه، انت ما جاوبتنا. محمد اختار لك هديه. ماكو اختار لك وحده حلوة. يلا كل عام وانتم بخير، نشوفكم على خير، مع السلامة. مجموعة من الشباب الحلوين حبوا يشاركونا، احنا راح نسالهم يعني اللي يجاوبنا اللي يسولف علي نعطيه هديه. شلونكم؟ كل عام وانتم بخير؟ ما اسمع، كل عام وانتم بخير. وانت بخير. يابا ما جاي اسمع، كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير. سمعون؟ ايه. ما جاي شلون؟ وانت بألف خير. عافية عليك، عافية عليك. خلينا نلعب هاي اللعبة انا. بس خلي ايدك تشي على السريع، على السريع. على السريع. لا واحد واحد على السريع. سوي على السريع، على السريع، على السريع، على السريع. على الكاميرا، على السريع. والله سريع سريع. وين عينك؟ هاي على السريع، على السريع، على السريع، على السريع. بقول لك على السريع، اقول لك. هاي يلا يلا سريع. وين راسك؟ هذا راسي. هذا راسي. لا لا هو يلا بعد. يلا تعال تعال. انا اعرف. ولا كان ولا كان. على السريع، على السريع، على السريع. يلا على السريع، على السريع، على السريع. وين حلقك؟ هاي سوا. لازلنا معكم متابعي المرمد وجولتنا رقمك حظك برعاية مجموعة شركات الدائرة المتحدة من خلال مول تايمز سكوير. نلتقي بعائله اخرى. السلام عليكم. عليكم السلام. كل عام وانتم بخير. وانت بألف ان شاء الله. الله يخليك. شنو اسمك يا حلو؟ حسين. حسين ابو علاوي الغالب. يا صاحب حسوني. سادس. سادس؟ عليك شطور له ها. سادس بكالوريا. اي. شاد حيلك؟ هذا بطل ابن بطل. عافية ان شاء الله دائما بطل. مرحبا. مرحبا. كل عام وانتم بخير. كل عام زين ان شاء الله. منو بيكم شوية نقول حظه زين بال يعني الجوائز بالكذا؟ ان شاء الله كل احنا حظنا زين. نهاية رقمك ايش قد؟ فردي ولا زوجي؟ فردي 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 19. والوموي. والوموي قوليها. والوموي. كلمة. والوموي. بسرعة. والوموي. والموي. والوموي. والومي. والوموي. والومي. عافية. كم نقطة توجد بالدائرة المغلقة؟ نقطة واحدة. شلون؟ نقطة واحدة. نقطة واحدة بس، هو الدائرة المغلقة نقطة. إيه؟ بداية نهاية نقطتين. بعد زودي شوي، زودي زودي. دارة دارة دارة. أربعة. أربعة؟ لا شو تقولين؟ لا ما كم نقطة موجودة بالدائرة المغلقة؟ ماكو. ولا نقطة. لحظة لحظة. نقطة. الدائرة المغلقة. الدائرة المغلقة. ما بيها. ماكو مغلقة مغلقة. شلون حجي؟ هي مغلقة ما بيها ولا نقطة. الدائرة المغلقة؟ الدائرة المغلقة كم نقطة فيها؟ بيها أربعة. زودي بعد شوية. المغلقة. بعد زودي. ستة. وواحدة من عندي 7. شفت شلون سهلة؟ هاي ولا كيف، وهاي هم لك وتدلل. زين ان شاء الله. إن شاء الله. شنو الضحكة الحلوة هاي؟ شنو اسمك؟ محمد. محمد، وانت عمو شنو اسمك؟ مقتدر. انت بصراوي مو؟ لا، من الناصرية. اهلا وسهلا، اليوم جاتك البصرة زيارة. الحمد لله والشكر، والله جينا عندنا مريض احنا وجينا بعد صدفة. ان شاء الله مشافى وعنده العافية. نعم. نهاية رقمك ايش قد؟ فردي ولا زوجي بالتليفون؟ 67. 7 67. هو 67. اي يعني فردي. يا بس السؤال الفردي يقول لك يا صديقي، اي ارنب طفرت من منومها، شحال منوم يا منومها؟ قولها والله. ارنب طفرت من مومها. من منومها. من نومها. من منومها. من موها. لا. طفرت من موها. ارنب طفرت من موها. موها. وانت ما تقدر تقول. ارنب طفرت من منومها. ايوه عاد عاد. ارنب طفرت من موها. اذا طفرت؟ من موها. يقول من هو؟ السؤال يقول لك ابن امك وابن ابيك وليس باختك ولا اخيك، من انا؟ مو قوي. انت؟ ها؟ انت. زيادة الناصرية تحفظون شعر؟ اي اكيد. والله سمعنا الشعر حتى اعطيك هديه. انا. يلا. بعد هذا يقول ضاقت والجذب ذبني على بغداد، شفتها وردت عويفي تبيه، وللبصره وللبوابه جت طيب اجى ركاض، هلا بملوح اهل الناصريه. الله الله. شبقني وقلت له وخر انا مختار، قال لي ايش فيك فهمني القضية. الله، اي حلو حلو. بعد سمعني بعد، حاول. يلا بشجعوه، يلا شجعوه يا ابا شجعوه، اي يلا. يقول يا من عمي عيني شلون شاقيته، ولا يهمني بنص الشماته بكيته، قلت له مفارقك بالشقه صب عيون، كان اصدق يمكن ينجم بيته، الله. يحب نضحك مثل ما حبيته هواي، اختنقت خنقه بذاك الشيخ مضيع اخاك. الله. ما له علاقة بالسؤال، هو ربح انا بهديه مقدمه من قبل مجموعات شركات الدير المتحدة، ما عليه الا اختار لنا وحده، اختار لك وحده، اختار لك وحده يا حلو، اختار لك وحده. الله يحفظكم ان شاء الله، نشوفكم على خير، كل عام وانتم بخير، مع السلامة. بخير اجمعين.